اليوم رح لك على بعض الكلمات باللغة الألمانية اللي لازم تغير من طريقة لفظها إذا حابب تحكي ألماني بطلاقة. تابع للأخير. أول كلمتين هن فعل kennen lernen وفعل haben. فعل kennen lernen هو التعرف على شيء أو على شخص، وفعل haben هو فعل الملكية. طيب بدي أحطهم بجملة. لنفرض أنا تعرفت على شخص وعم أقول له بنهاية الحديث إنه لقد كان من الجميل التعرف عليك، فبقول له Es war schön dich kennengelernt zu haben. Es war schön dich kennengelernt zu haben. طيب الطريقة الأصح للفظ هي الجملة هي بهالشكل: Es war schön dich kennengelernt zu haben. Es war schön dich kennengelernt zu haben. شو هي التغييرات اللي حصلت؟ فعل kennenlernen أو kennengelernt، كلمة kennen اختصرت ال an بالنهاية، بدل ما أقول kennengelernt قلت kennengelernt. فعل haben بدل ما أقول بالنهاية an اختصرتها فصارت بهالشكل haben. قلت كلمة hab، سكرت شفايفي وتابعت لفظ الكلمة haben haben، يعني بيصير بهالشكل: Es war schön dich kennengelernt zu haben. نجي لأينه وأينن. لنفرض بدي أقول أنا معي موزة وتفاحة، بقول Ich habe eine Banane und einen Apfel. Ich habe eine Banane und einen Apfel. اللفظ الأكثر طلاقة لهي الجملة هو Ich habe eine Banane und einen Apfel. Ich habe eine Banane und einen Apfel. شو هي التغيرات اللي صارت؟ فعل haben اللي هو بهالحالة habe صار hab لأنه بينتهي ب a schwa، حكينا عنها بفيديو سابق. eine صارت ne. Ich habe eine Banane. و einen صارت nen. Ich habe eine Banane und einen Apfel. فبدل ما أقول Ich habe eine Banane und einen Apfel، بقول Ich habe eine Banane und einen Apfel.